مرحبا، اليوم عندنا معلومات عن شراب ديكوبيكت. شراب ديكوبيكت يستخدم العديد من الاستخدامات، طبعا يستخدم البالغين والأطفال. استخداماته الرئيسية مضاد للرشح، مضاد للاحتقان، مضاد للسعال المصحوب بإفرازات أو مخاط، يعني يسمونها السعال الرطب. يعني هي تتكون من 3 مواد اللي هي الفينالفرين اللي يشتغل مضاد احتقان، الكلورفينارمين مضاد تحسس حكة عطاس رشح، ايضا مادة الجلاسيرول اللي هي طاردة للبلغم او مذيبة للافرازات الشعبية. الجرعة الرئيسية بالنسبة للاطفال راح يكون من 6 الى 12 سنة 10 سي 3 مرات باليوم. بالنسبة للكبار البالغين اللي اكثر من 12 سنة يقدرون يستخدمونها 3 مرات باليوم 20 سي. بالنسبة للاطفال تحت 6 سنوات الافضل استشارة الطبيب الاخصائي او الصيدلاني. طبعا هم يعني حسب يعني اللي جاي نشوفه احنا الاطباء جاي يصرفون حتى الاعمار اشهر، يعني شهر شهرين جاي يصرفونه، ماكو مشكلة، بس الافضل تقيم الحالة ويصرف الطبيب حسب الحاجة. بالنسبة للاستخدامات الرئيسية مثل ما قلنا احتقان، رشح، عطاس، قحة، حساسية، احتقان القصبات الهوائية، المخاط، العديد من الاستخدامات. هذا شراب جدا ممتاز بالنسبة للأطفال. أيضا الآثار الجانبية واستخدامات أثناء الحمل والرضاعة، ويعني تداخلاتهم مع الأدوية وأعراض الجانبية. تلقون رابط أسفل الفيديو. موقعنا موقع قصة الأدوية بكل المعلومات الرئيسية عن هذا العلاج وبالتفصيل، فراح أخلي لكم رابط أول تعليق أو أسفل الفيديو بشرح كامل عن هذا الشراب. في أمان الله.